تكفى الله. السلام عليكم. اليوم جبت مقطع جديد. اليوم جايب لكم map مو بعربي، اليوم جايب لكم map عادي. واليوم معي دحوم. هلا والله. صفك صفك. شو الاخبار؟ طيبين؟ علوم بخير الحمد لله بخير. مع السلامة. ها؟ السحبه اللي صارت في القناة بسبب اختبارات، فاعتذر هذا الشيء باذن الله، يعني اني ما اسحب مرة ثانية، لان بعد اسبوع او اسبوعين تقريبا نرجع لنفس السالفة، الاختبارات اللي ورا بعض. قبل ما نبدا ال map، قبل كل شيء لا تنسوا كود شوب BSL. كان حاطين حوالي 3000، الحين حاطين 700. كيفكم يعني؟ تو تحطون. لا تنسون زر ال like قبل ما يبدا المقطع، يعني اعطونا لايكات وكود شوب وكل شيء، بما ان رجعنا القناة. وال map هذا راح يكون 100 level dump run 2 رقم 2. الاول ما اذكر اني ما ادري لعبته ولا لا، بس ما اتوقع اني لعبته. dump يعني 100 level غبي او 100 في غباء شيء زي كذا، ما ادري وين الغباء بالضبط، بس راح نشوف ال map. فبسم الله خلونا نبدا. Okay طيب complete 100 level and all 12 open rooms. ها؟ ما قريت، ما ادري انا كنت قاعد اقرا. هلا بي. نلبس على كل level كذا. والله انه متى. Okay فتحنا الغرفة الأولى. Okay اتوقع كل غرفة يعني يكون لها ثيم، فهمت؟ يعني زي هذه الغرفة شوف فيها ثلاث ليفلات كذا. ايه okay ما يوصلني. طيب عشان يدفني. لا امشي على طول. اها انا سويت حرية. انت فخفخ. واي okay. اوف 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 اوف. ليش تضرب طيب؟ ما ادري. Wow. اهلا بالعيد حق المابات. يلا يلا you can. لا صح. لا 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 jump. يا رب الحمد لله. معليش نسيتك. لا مشينا نفس الوقت. طب كمان تشتغل علينا. هلا بي. اسحب على دحوم، اسحب عليه. مشغل الفخ في وجهي. بسرعة انتظر الصفقة. ما ادري ليش تطيح. عيب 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 عليك. Okay بسم الله. هلا ابي. عادية ولا مع space؟ لا لا بدون. Okay مع space. هلا ابي ال boom. بس انت اخذت boom، انا ما اخذت. Okay احتاج. No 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 no. خرجتني. انا طيحت يا رجال. لا اوح. في zone. Shit. والله والله لمسني بس ما ادري. ها هلابي. والله شكله ما يذبح. لمسني مرتين. Okay بسم الله. اما انت هذا يوصل. هلابي. يلا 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 في الانتظار دحوم. على طول. الملعب السهل. Okay ان شاء الله انشغلت افخ عليك. على الطرف. والله ان شاء الله شغلت. مشكلة والله. كنت بنتقم يا اخي. خلاص افخاخ، خلاص يا راعي ال map. والله كل map افخاخ. هو ايش على الخفيف؟ What is this؟ ينزل okay بس بعده كيف ما ادري. Okay صار لازم توزن ولا شيء. ما مدينا ننقز. كلنا انا وياك. Hey لا. ها والله وصلت بس طيحني. انتظرك يلا حالها. تكفى الله. هي صفقة. طيب خلاص مشيت. اي عشان ما اصفق. ما شاء الله على الذكاء. طيب هلا ابي ال shotgun. هلا بالعيد تكفى الله. Okay احس اني بخلص ال map بسرعة الحين، احس. تكفى الله. يا ساتر يا ساتر. والله ماشي انا على البركة. وينك دحوم؟ والله بعيد يا اخي. في عنده نظام غبي يخليك تنقز على هذا بعدين فخ في وجهك. ما اعرف اهوش الفخ يا اخي. الحين خلصت ما بكلمه. okay هلا هلا، والله انا رحت بعيد. الله اكمل ولا احتريك؟ احتري احتري حبيبي. دخلت ال part الجديد. باقي ال map على نفس ال style حقه. طيب خلني امشي انا. طيب الحين لعبتي يا حبيبي عشان مطقم معي يعني. يلا نشوف. ايش رايك تمشي؟ ما ايه ما يشتغل. okay ما شفت. يا شينا يحطك speed بعد ثلج. الله سويتها سويتها سويت 32. يا الله glitch الثلج ذا مع ال speed. yep الله. اي يا شيخ اي. لا الثلج، اي الثلج وقف. اما عادي كم ثلج. اي وش ال lag؟ what؟ تكفى تكفى، لازم انقز بدري وتنقز على اخر شيء، هذا اللي اعرفه. انقز متاخر عندي، انقز بدري اطيح قبل. الله سويتها الحمد لله. وش ذا الكفر الغريب؟ والله كويس يعني، قاعد أأدي انا صراحة. يا اخي ذكرني ما بالسباقات. والله قاعد اجيب العيد انا. اخيرا اي على طول. okay انا بغيت اروح عكس اقسم بالله. والله التفت يمين. okay نفس الحركة. هلامي تكفى تكفى وصلني. okay ثلاثة الرابعة. اخر واحدة طاح. حرام. هو لازم S لا W كامل. W لا توقف. اي كامل. اخيرا look up. okay اصبر اصبر. هذا الطريق كذا. اي بس لا تمشي وانت تطالع فوق. okay شوف الحيوان ايش حاط. كذا كذا. okay okay 42 حلو. okay خلص ال speed اللي عندي. كمل. هي وش ال lag؟ خلص ال speed اللي عندي انا. الو اي والله lag لا يلا ياخذه. 45. بحاول اخلص ال map بسرعة، انا بحاول اخلص ال map بسرعة تكفى. وش ذا؟ لا هلا بلا توقف. بسم الله. okay غريب ما حط فخ. انا قاعد اتوقع انه اي متوقع انه حط فخ. اللي بعده تكفى. شوف حاط هنا فخ. okay حلوين. بس حاطين فخ المبقايل. اوه ايش صار؟ بسم الله. هلابي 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 وهلا هلابي. والله الصفقة جامدة يا اخي. لا المفروض انت تروح قدامي. okay جبته. ما عليك ما عليك. هويش هويش forever. تكفى وصلني. لبيه اخيرا. شكرا دحوم. لا مو تجي قدامي. لا ولا ما ادري يا اخي. okay ضبطت؟ والله ضبطت بالغلط. يوه الشيء اللي تحبه سلم بالنظر. اصبر وين اروح الحين؟ هنا حلو. اخيرا عرفت. okay طيب طيب وهلا هلا هلا. الشيء اللي تحبه. ما صفقت كذب. الله ياخذ بيسك. الله ما في zone. okay through the right trap. انتظرك تجي انا. حيوان قل لي. طيب انا فوق. اول واحد يمين. بس كذا يعني. شكرا. عذبنا على الفاضي. والله طبيت محيفر كذا في الفخوخ، احس انه ما عنده شيء يسويه، حط فخ. يلا هانت هانت. بسم الله بسم الله. يا اخي نفس الحركة لو تلاحظ حقت الفخاخ، ثلاث فخاخ كلها نفس بعض. نفس قاعد اكررها. حركة نفس حق الفخاخ. شكرا. ما وصلني. لا سلوم. تكفى الله. هلا بال level جديد او chapter جديد او اخيرا لون جديد. والله نفس اللون الاحمر اللي قبل بس يعني. لا لا هو يمكس، انت احمر مع هذا. تكفى وصلني. تكفى تكفى وخر. الله ياخذك. يرقص الحيوان. تكفى وصلني اخيرا. الله عليك. لا بال shotgun ايش فايدته الحين؟ Aim bot. امزح. ايش في رجعك؟ ما ينط. Okay هد اللعب عشان تنط هذه النطه، حلوين. والله رايح سلوم. والله رايح، والله ما اوقف. شفته انا بس بغيت اهون. Okay 75. والله نفس الافكار يا اخي يقهر. بس انه شوفوا حلو حلو ال map ككل يعني، بس انه قاعد يعيد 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 ما يجيب شيء جديد يعني. هو 100 level مستحيل يجيب افكار يعني. مو ابغى افكار يا رجال، قاعد يكرر يعني. اذا انت مصمم مابات شوف المابات الثانية وش قاعد يسوون، حاول تسوي mix. انا ملاحظ انه قاعد يكرر نفس الشيء بالضبط، بس الحين ترى قام يغير يعني، قام يصاير شوي. وقف لي. الله عليك. الحمد لله يا ربي، والله ما ادري شلون سويتها. كيف؟ يا كرهي. من الحالة. انت اول اي سويت انت؟ لا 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 Okay. هلا بي هلا بي ال chapter جديد. اوه الله طيرني برا. تكفى. الله اخيرا. Okay. اوف وقف لي. طيب دحوم. ايش صار؟ وصلت ليفلين زيادة. يلا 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 81. هانت هانت يا عيال. هلا ابي والله easy. اوه سحبنا على الصفقة. عندنا كم؟ والله easy. بسم الله. توني بقول لك. لا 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 امزح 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 امزح. تكفى كفر روح. والله خلصت. ها Okay بوقف لك هنا يا رب يوصلني. هلا لاني انا مو اللي هوشت لها فهمت، فناسي. Okay بسم الله. اوه 90 حلو. طيب وين اروح؟ والله اني رجعت. تكفى وصلني. حلو. استعجل سلوم سحب على فخ كامل. لا والله توني اشوف ذا. لا ما يا اخي ليش مستعجل انا مرة؟ يا الحركة بعد. حبيبي اللاق. تكفى وصل لي. الله الله. شوف ورا بعض ورا بعض يا اخي ليه؟ احترم نفسك. احترم نفسك يا راعي ال map. الله. تكفى تكفى تكفى. نفس الحركة يا ليل. Okay هذه سهلة شوي. خلصنا منها. لا حطك ثنتين ورا بعض ثم نجيبك وراها واحدة. Okay. شبت الله ياخذ اللي حاطه ذا. يلا ما عليه ما عليه يا شباب ما عليه. كلهم قبل اخر level. خلي ال level اللي. يلا روح. بسم الله. ها؟ وش الحركة هذه؟ وش الحركة هذه؟ اخي نقصت بس والله نقصت. ايش قاعد يصير؟ ها؟ okay. النوم ايش قاعد يصير؟ ما ادري اعطاني checkpoint ولا لا. انت بوقف ترى، مو توقف. سواها سلوم بالثلج. طحت الله ياخذ طحت. المفروض توقف يا رجال، عساك سالم. مو كنا نهاية map قد لعبنا؟ والله نفسها بالضبط. والله نفس حركة map، بس ما ادري اي map، لا يكون اللاعبين عندنا، ما اتوقع اللاعبين. الا شوف نفس الكرسي. نفس الكرسي ايه، نفس حتى اللي ورا الكرسي. what؟ يقول جيب 20 خشب عشان تاخذه. هنا تعال. اول شيء كفك عشان خلصنا. اها. نجيب الخشب هذا. هذا في تحديث جديد يعني؟ اتوقع انك صار لازم تدفع. اوه دايم الحركة. والله بتطلع حركة. طيب وش هذا تحت؟ هذا الشيء اللي يطلع ال item. GG. والله حللنا ام ال emote. طيب يعطيكم العافية جميعا على كل شيء، وان شاء الله عجبكم المقطع. ادري ما في ملل شوي، لكن يعني بس بتشوفون قصقصه، بتشوفون قصقصه مو بصاحي باذن الله. باذن الله المقطع بيكون مرة قصير، بحاول انه يكون مرة قصير. قناة دحوم في ال description، code ما في ال description. يعطيكم العافية جميعا على كل شيء، باذن الله راح نرجع للمابات اذا تبون، وراح نشوف اذا في دعم نكمل على ماباتي، ما في دعم عاد نوقف، يعني شو نسوي. فبس اشوفكم على خير، سلام.